اهلا البنات، واش راكم خواتاتي؟ واش ديروا؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم رايحة نديكم البازارات البنات، رايحة نروح البازار هذا كنت نقضي عليه بكري، فيه قش مليح ورخيص واسعار معقولة نتاع الزوالي، راه في ال route تاع الباتني اللي يبيع الكتان البنات. اهلا البنات، واش راكم خواتاتي؟ واش ديروا؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. البنات هنا في البازارات التحتانيين، البازار اللي كنت نكسي منه اولاتي، لقيت عندها الاسعار معقولة، وهي من اللي كانت وهي دير الاسعار المعقولة. وعلى بالي راكم كامل زواليات وما عندكمش تحوسوا على السعر المليح، 250 ل 350 او طلعي الحبيبات. هذا يلبس 16 سنة حتى هذا من 6 ل 12 البنات، عفوا من 6 ل 12 سنة. شوفوا البنات، فيه ال veste هذه وفيه تريكو الداخل بلا ذرعين، يعني مليح وقطني والنوعيه المليحه البنات، يعني هذاك الخشين الاستيكي تجبد ومليح. والفيستا كما راكم تشوفوا، شافوا، وفيها السروال كما قلت لكم من 6 ل 12 سنة 620، وفيها المساعدة البنات. وهذا البنات يدير 350، 350 من عامين حتى ل3 سنين، من 6 سنين، من عامين حتى 6 سنين البنات. فيه قمجه، والقمجه هذه مليحة تليق الجو هذا وتليق المهم تليق الايامات هذو تاع العيد، وقادرة هيه بالكبوسه تاع البنات، قادرة تخبيه العام الجاي ثاني تلبسي لوليدك. انت كي تشري شري له شوية كبير عليه باش يلبس فيه عامين ولا 3 سنين حتى لدخول المدرسة. هيه مليح على كيف ما شاء الله. وكاين في ال couleur هذا البنات، يعني ما شاء الله روعه روعه، نفسه ونفس السعر 350. يعني وين تلقاو سعر كيما هكا؟ انا مع الزوالي، وين تسمى اللي ما عندوش مسكين، و350 ومليحه البنات، يعني ما شاء الله. واش خصها هذه البنات؟ شوف تحفة تحفة روعه، تبل تبل، trois pièces قمجه وسروال الجين ما شاء الله. وكاين هذا البنات دار 350 من 6 شهور العامين، يعني اللي بغات تكسي وليدها في العيد هذا عندها 6 شهور تشري له منا. شوفوا البنات، يعني ما شاء الله روعه روعه. شوفوا البنات 350، يعني ما شاء الله، والنوعيه المليحه. راح تقولوا ام ريتاج جابت لنا نوعية مش مليحة. ارواحي البازارات هذو تاع بيطام البنات، البازارات تاع بيطام التحتانيين الحبيبات الغاليات، او في ال route تاع الماعن. درك نصور لكم بالتفصيل وين جا. شوفوا البنات، ولقيت لكم قطعه يعني ما شاء الله و520. هذا هما الاسعار البنات، يعني 520 راهم فيهم الرحمة ومليحه البنات. منا ومنا قادرين تلقاوهم حتى ب 700 800 ولا بمليون ولا اكثر يا حبيباتي. هنا بالكبوسه تاعو النوعية المليحه، القلمونه تنحل كان بغيتي تنحيلو. شوفوا البنات السروال تاع الجين النوعية المليحه، يعني الاستيك ومليح. شوفوا البنات نقرب لكم النوعية المليحه البنات خواتاتي. فيها البنات من عامين ل5 سنين دار 520، وقالت لكم كاينه المساعدة. هنا راهي تبيع مراة وكامل البنات، اللي بغات تجي في الليل normal تجي هي وراجلها وتدخل هي تشري هي وراجلها normal في الحفظ والصون. شوفوا البنات، بلا ما نتعبكم وبلا ما نقلقكم، المهم اني صورت لكم كيما هكا، والاسعار عندهم من 250 l'ensemble، يعني 3 pièces 2 pièces من 250 وطلع حتى ال 500 ال 600. شوفوا البنات 650 هي الاخرى، ويعني وما شاء الله راكم تشوفوا بعينيكم واحد القش روعه روعه، يعني تكسي ولاتك وتروحي فرحانة خير ما اختي تروحي تكسيه ب 900 الفرد لبسه تي زواليه ما عندكش. انا نحوس وين نلقى الاسعار مليحة، كما قلت لكم اني موالفه نكسي من هذا البازار لولاتي بكري يا الحبيبات الغاليات. شوفوا البنات، يعني روعه روعه، اللي زوالي ما عندوش، عنده 4 ولا 5 ولا 6 ولاد يقدر يكسيهم منا. وكاينه الروبه هذه البنات تاع الترك دارت 650، وفيها المساعدة بالسورته تاعها كما راكم تشوفوا هنا. هاي السورته تاعها، يعني روعه روعه، الفولار النوعية المليحه، والطرزه هذه راهي هنا مطروزه ما تتنحاش، يعني تغسلي راكي تشوفي اغسليها قداه يعني تقعد لك مليحة ما تفزتش. شوفوا منا تهبل تهبل البنات، نبعد لكم هكا باش تشوفوها مليح. اللي عندها طفله هكا 5 سنين و6 سنين، هذه البنات بقاو غير زوج كعبات، يعني طاروا يلبسوا 10 سنين 12 سنة. اللي عندك 10 و12 سنة ارواح والبنات شريو القش، لانه القش راه يطير. كيما قلت لكم خرجت نشري الاصالة ما لقيت والو، وكاينين بازارات وين نلقى نحط البنات خواتاتي. وكاينين هذو البنات ثاني النوعية هذه اللي خرجت السنة، يعني à la mode البنات خواتاتي تاع الترك ما شاء الله، من 4 سنين ل5 سنين 6 سنين. وهذه اللي قدامها ثاني درت 500. هذه البنات هذه 550 وفيها مساعدة ديما الحبيبات الغالية تاعي. هذو هما الروبات اللي عندهم البنات، يعني الاسعار عندهم. هما البنات شوفوا الروبه هذه تهبل تهبل، يعني ما شاء الله، والاكثريه اللي شراو منها. شوفوا البنات هذه دارت 300، يعني ما شاء الله. كما قلت لكم السنة على بالي كامل رايحين يتكسوا النوعية هذه. انا وحده شريت كيما هكا لبنتي اصاله ال deuxième عيد، عجبولي يعني تحفة بالبوليرو. هذا هو بوليرو البيلورو البوليرو عفوا، على بالك نعود نهضر معاكم شويه، اعذروني رمضان وخلاص. هاي الحبيبات قلت لكم شريت هكا وحده الاصالة، درك نعتلكم ان شاء الله نشاركها معاكم. بصح النوعية تاع القماش تاعي زي، وهذا النوعية تاعو زي، ويختلف في القماش البنات. كاينين تاع 250 وكاينين تاع 300. شوفوا البنات هنا ثاني النوعية هذه شحال درت؟ هذه 300. شوفوا البنات خواتاتي واش لقيت لكم، روبات يهبلوا يهبلوا ما شاء الله، يعني تحفة تحفة. شافوا ب les couleurs فيه. شوفوا البنات 300، يعني باطل باطل، يعني روعه وما شاء الله. شوف يسخفوا يسخفوا، شوف تحفة البنات خواتاتي. كاينه هذه البنات كما راكم تشوفوا، يعني ما شاء الله روعه روعه، و même كل شيء تاعها خشين، يعني التيلو تاعها مليح ما يتقطعش، ولهنا ال brodé تاعها مليح تحت كما راكم تشوفوا كيفاه مخدومة، يعني ما شاء الله. بغيتي تلبسيها هكا، بغيتي تديري لها البوليرو تاعها، دارت 500 520. وكاينه المساعدة البنات خواتاتي. وكاينه هذه البنات هذه يعني ما شاء الله. حنا عندنا العرب تاعنا النوعية يهربوا ما يلبسوش النوعية هذه، بصح شتو البنات في الاتراك في السوريين تاع القوار دوما تلقاوهم في الاعياد تاعهم، ماشي في الاعياد تاعنا حنا. هذه سيرتة البنات كورونا في الاعياد تاعهم ديما والاعراس تاعهم، المهم المناسبة تاعهم يلبسوا هذه النوعية تاعنا. ديما يقولوا لك هذه صواري تاع الاعراس، اقعدوا قولوا صواري تاع الاعراس. شوفوا يعني ما شاء الله روعه روعه. دارت 500 550. وشوفوا البنات كاينه ثاني النوعية هذه تلبسي باللي من 10 سنين 11 سنة، قالت لكم كاينه فيها 6 ل 12 سنة، من 6 ل 12 سنة. هذه يعني قدرت هي 12 سنة normal، يعني نوعية مليحة البنات. على بالكم باللي ال tissu هذا راه مليح. شوفوا البنات باهي، نقرب لكم هكا باش تشوفوا تتاكدوا النوعية مليحة. هذه دارت 500 650 وصولداو فيها 620 البنات. هما البنات الروبات اللي عندهم، المهم عندهم من 250. شوفوا البنات واش لقيت لكم، روبا روعه يعني اكثر من رائعة، تهبل تهبل البنات. نقرب لكم مليح برك باش تشوفوا. شوفوا يعني ما شاء الله تسخف تسخف مليحة لثاني عيد. الاول عيد normal عادي، اللي ما عندوش يديرها الاول عيد ويديرها ثاني عيد ثاني normal، حتى ولو اول عيد normal، على خاطر الاسعار راهي نار نار، والانسان يلبس قيسو. وهذه يعني ما شاء الله يا حبيباتي غالياتي. دارت شحال هذه اختي؟ 250. وفيها البلوه البنات، شوف يعني تسخف تسخف فيه زوج املح يا حبيباتي. وكاينه البنات هذا النوعية في السروال نتاع البنات اسمه كارغو، اللي خرج السنة يا الحبيبات يا الغاليات. والبنات كما على بالكم وكل يشتيو النوعية تاع السروال هذا العريض. وشنو البناتكم السروال العريض خير من ال serré، من 6 ل 12 سنة دار 240 البنات، 240 خير ما تشريه 300 و400 و500 وطلع. هما البنات فيه ال gris وفيه ال bleu وفيه ال noir، من 6 سنين ل 12 سنة 240. وكاينه النوعية هذه ثانية البنات جديدة. البنات ديما كما راكم تشوفوا على بالكم الانواع هذو تاع السراول يعني راهم دايرين حاله يا الحبيبات الغاليات اللي راهم اعراض منا التحت. شوفوا البنات فيه الازرق وال gris. الرمادي، راحت للرمادي، والرمادي والاسود كما راكم تشوفوا، والاسود تاعو قاتم كما راكم تشوفوا، يعني ما شاء الله 240، يعني باطل وسلعه. 180، قولي والله وين اللي تاع 240؟ الاخرى كارغو 240، هذا 180، مليح هذا 180 البنات. اصبري نشوف النوعيه تاعو البنات، الجين تاعو، النوعية تاعو مليحه، وتجي لهنا البازارات تاع بيطام راكي تعرفي. شوفوا البنات واش لقيت لكم ثاني. الصيف صيف، ودركا على بالي كامل تريكوت تحتاجوا تريكوت تاع الصيف. ها هي الحبات الغاليات، ولا شريتي روبا وحرتي منين تجيبي انتي تريكو تاع 35,000. شوفوا البنات التريكو هذا ب 35,000، هذا ما كان اللي ما عندهاش شرات روبا تحوس على التريكو. فيه les couleurs وفيه les couleurs البنات، فيه الابيض، فيه الابيض، فيه الابيض 30، وكاين هذا البنات يدير 30,000 قطني، هذا قطني مليح البنات، يعني مليح تاع القطن هذا يدير 30,000 البنات، يعني اللي تحوس على البوليروات، ال body عفوا للروبا تاعها، هذا 35,000 البنات. فيه ال jaune، ال rose وال gris، وهذا ثاني gris كما راكم تشوفوا 35، ومنا هذو داروا 25,000، هذا هكا دار 25,000 الواحد، يعني 50,000 تدي زوج لبنتك تصيف. هذا تاع الذكورة ثاني 25,000، هذا ثاني ال gris 25 تاع الذراري، 25 25. احنا البنات نشريو ديما، نروحو نشريو تريكوات للصيف، على وجه الصيف نلقاوهم ب 120. يا اختي العزيزه، اشري زوج ب 50، شري ربعة ب 100,000، خير ما تشري واحد ب 120 وما تقولوش النوعية ماهيش مليحه. انا قلت لكم قشي نشريه منا، شوفوا النوعية وروحي تشوفي قبل ما تشري، انا ما نقول لك شري ذراع. شوفوا البنات النوعية المليحه ما شاء الله، يعني النوعية المليحه 25,000 الواحد. والبنات ثاني بغيت نعطيكم نصيحه، ولقيت طابليات صومتهم عندها. كيما على بالكم حنا الطابليات عندنا الاولاد ديما الطابليات يا اما يفزوهم بال faiseur، يا اما يطليوهم، يا اما يتقطعوا. شوفوا البنات النوعية جديد مليحة وباهيه وبقداه، والخيطه متقونه، القفايل solide كما راكم تشوفوا. شوفوا دارتها البنات قداه 50,000، هذا مكان 50,000. فيها من 10 سنين لقداه، من 6 ل 12، غير 50,000. تما الزوالي يقدر يعيش في هذا البازار يا البنات تاع بيطام. هذو تريكوات منا كما راكم تشوفوا البنات، يعني ما شاء الله روعه. اللي عندها وليدها من 10 سنين 11 سنة وهبط يا الحباتي الغريف يا الغاليات في الخريف هذا، عفوا عباكم في الخريف هذا اش نقول لكم، العيد ممكن رايح يجي في البرد لانه مازال بارد الحال. فيهم البنات فيهم تاع البنات قالت لكم ال solde 160 ل 180، يعني روعه والنوعيه المليحه. شوفوا يهبلوا يهبلوا البنات، اشري دركا وفي الشتاء تلقاي، وما تقوليليش la mode، ما تبعيليش la mode، لانه الانسان يعيش على قد جيبه. وزيد هذو البنات ما يديموداوش نهائيا. هذه البنات اخر نوعية دخلت من الترك تاع الشتاء هذا اللي راه فايت، هما يديروا له ال solde لانهم دوما تلقاو عندهم الجديد. شوف ديروا ال solde باش حتى هما يزيدوا يجيبوا الجديد، والانسان ديما يبدل. وانتم اللي ما عندكمش الحبات الغاليات حتى بنتوما اشريو، وهذو راهم ما يديموداوش نهائيا. وشوفوا البنات واش لقيت لكم السراول هذو، يعني غير 80,000 يا البنات، من السن 3 سنين ل 12 سنه، يعني 80,000، 80,000 الريحة تلقاي ب 80,000. والنوعيه الجديدة ما تقولوش ام ريتا جابت لي سروال تاع 80,000 تقول لي مليح، مليحة البنات وراني متاكدة. ونحط لحبيباتي وروحوا وشوفوا بعينيكم، ونزيد نقرب لكم 80,000 يعني باطل يا حبيباتي. وهاو الكبير تاعو نزيد نعت لكم البنات كما راكم تشوفوا، و80,000، 80,000 تكسي وليدك الكبير والصغير وانتيا فرحانة ما يوصلوش ل 200,000، تزيدي لها تريكو ب 160 ولا 180 على الكيف. وكاينين تريكوات تاع 110 البنات. هذا البنات كما راكم تشوفوا دار 100,000، قلت لكم 80 ل 100,000 السراول عندهم من 3 سنين وحتى ل 6 سنين 12 سنة، المهم تلقاو ل 13. وكاين في الجين البنات نفس الماركة ودار 100,000 البنات. اللي بغات تلبس لوليدها الجين، ممكن تشوفيه الكحل ممكن تشوفيه الازرق وانت ورايك. وكاين البنات ثاني نتاع 130 سروال ما شاء الله، يعني سلعه تركيه الحبيبات الغاليات، واللون تاعو راه اسود يا البنات. هنا شوية الكاميرا نعت لكم هكا برك، اللون تاعو اسود، راني نعت لكم في اللون تاعو 130 يا البنات. والعمر تلقاو العمر كامل. كاين فيها البنات الالوان bleu nuit وال bleu clair، زيدوا واش فيه ال noir 130. وكاين الموديل هذا ثاني simple، شوفوا يعني ما شاء الله و130 يا البنات. خواتاتي جبت لكم les modèles الانواع وجبت لكم النوعية المليحه والرخيصه. شوفوا البنات العمر الصغير يعني من 10 سنين، من 3. من 3 سنين حتى 8 سنين. 8 سنين دار 100. 190. 190، ومن 9 وروح. من 9 وطلع دار 200,000، دار 200,000. فيه les couleurs زوج، الازرق والكحله. وكاين هذا البنات ثاني تاع الذراري 140 وبالعمر. هاي الحبات الغاليات، نتمنى يعجب لكم هذا الفيديو ونتمنى حاجة باينة بلي افدتكم، لاني جبت لكم غير الرخيص والرائع جدا جدا يا الحبيبات. تروحوا ليش للحوانت هذوك الغاليين ويشحبوكم ورجالتكم ساكن زواليه. هذو البنات les jacquards تاع العيد، مثلا شريتي له لبسك شغل الصيافي هكا، يرجع الحل العشية هكا تلبسيهولو، دار غير 90,000 solde البنات. والنوعيه هذه ادي وما تخافيش، لاني اديت من عندها تريكوات تاع الصوف، يعني ما شاء الله لحد الان كاينين، وراكم تفرجوا في الفيديو تاعي وشتوهم يا الحبيبات الغاليات.